السلام عليكم متتبعي صفحة محلات الحاج قريفة. نحن اليوم في محل بسكرة المتواجد في الحي الجامعي العالية. اليوم راهي عاودت دخلتنا سلعة جديدة خاصة بعرض الموسم. نبداو بتريكو راتكو، السعر تاعو 50,000، les tailles من ال S لل L، فيه بزاف les modèles وبزاف les couleurs. ال modèle الاول هذا مونسيلر في الابيض، كاين في البروكلين في trois couleurs، ال vert فيه ال rose وفيه البيج. حاجة شابة الله يبارك، coton 100%. كاين في ال noir، كاين في الموديل هذا، كاين في ال modèle deuxième هذا. سعر تاعهم 50,000 خاوتي، les tailles من ال S حتى ال L. كاين في la couleur rose، كاين في البيج. وعندنا راتكو في ال grande taille la couleur blanc، les tailles من 2 XL ل 6 XL، سعر تاعو 50,000 ثاني مع عرض الموسم الله يبارك. عندنا ثاني تريكو تاع ال col، كاين فيه quatre modèles، la couleur noir وال bleu. كاين الموديل هذا الاول في ال bleu، كاين ال modèle deuxième هكذا، la modèle troisième، quatrième، ال modèle الرابع كاين هكذا. les tailles من ال S لل L، السعر تاعو 50,000. كاين في ال simple tricot col، كاين في ال noir، عندنا في ال bleu nuit، كاين في ال marron. كاين موديل واحد اخر ثاني بال col، les tailles من ال S لل L، السعر تاعو 50,000. فيه quatre couleurs ال modèle هذا، فيه ال noir، ال gris، ال grenat وال beige. كذلك ثاني عندنا la chemise demi-manches، les tailles من ال S 2 XL، متوفرة في 6 الوان. la couleur الاولى في ال mauve، deuxième couleur في ال bleu، سعر تاعها 50,000 خاوتي، هذه مع عرض الموسم. في الروج، في ال bleu nuit هكذا style classique ما شاء الله. كاين في ال grenat، وعندنا في ال bleu moucheté هكذا، سعر تاعها 50,000. عندنا la chemise مراكش فيها deux couleurs، ال bleu marron هكذا بال grenat، سعر تاعها 50,000، les tailles من ال S ال XL. عندنا ثاني la chemise manches، سعر تاعها 100,000 خاوتي، فيها 5 couleurs و deux modèles. ال modèle الاول هكذا في الازرق، في couleur زرقاء، couleur rose. عندنا في deuxième modèle، modèle à carreaux، كاينه في ال bleu، كاينه في ال gris هكذا ال blanc ال bleu، كاينه في ال rouge. les tailles من ال S ال XL، سعر تاعها 100,000 خاوتي هذه. عندنا ثاني ال pantacourt cross-pied، فيه deux couleurs، فيه ال bleu nuit وفيه الباج هكذا. les tailles من 30 حتى 38، السعر تاعو 100,000 خاوتي. عندنا pantacourt cross-pied، les tailles pantacourt double face، les tailles من ال S لل M، السعر تاعو 100,000. عندنا ثاني les survêts، سروال survêt، عندنا deux modèles. ال modèle هذا الاول les tailles من ال S 2 XL، سروال survêt petite taille، السعر تاعو 200,000. هذا الموديل الاول. وعندنا ال modèle deuxième bosse. عندنا ثاني خاوتي في سروال survêt grande taille، عندنا في النايك 3 couleurs، les tailles من 2 XL ل 6 XL، la couleur noire، في ال bleu nuit، وعندنا ثاني في ال gris هكذا. حاجة شابه الله يبارك، سروال survêt، سعر تاعها 200,000. عندنا ثاني خاوتي سروال la toile، سعر تاعو 300,000، les tailles من 30 ل 38. عندنا في ال marron هكذا، عندنا في ال gris، كاين في ال blanc هكذا. وكاين ثاني سروال classique sport، كاين في ال noir، في ال bleu، وفي البيج. السعر تاعو 300,000 خاوتي. les tailles من 30 حتى 38. كاين سروال combat، كاين deux modèles. هذا الموديل الاول فيه 3 couleurs. les tailles من 32 حتى 44، السعر تاعو 300,000. الموديل الاول 3 couleurs، في ال noir، كاين في ال gris، كاين في ال vert militaire هكذا. وعندنا deuxième modèle.